السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا العنوان أو هذا ال live بعنوان الكواليس. مشي يدك يا سي أنيس، اقسمها على زوج، دير زوج سلعات يا خي. voilà، هذه هي الكواليس. حطها واحد هذا تنسيباريها بكاش حوت. اعطي له ميستر، اعطي له ميستر منها، اعطي له ميستر من هنا. حميده واش جبتو له هنا؟ ما حبيتش نخسر حبه هنا حبه لها. ها راهي الكواليس خاوتنا ما قبل الافتتاح بحوالي ربع ساعة نقولوا تاع 20 دقيقة. الاصل الافتتاح 8:30، ايش قلت ربع ساعة راهي 8:15. كي مع الخدمات باين مازال الخدمة تاع نص ساعة. الكواليس مسمكة الصخرة السوداء فرع ولاد موسى مع ال installation. جوز اخويا جوز، هاو الثلج ابيض كي قلوبكم. ها محمد مو مرحبا حبيبي. ابراهيم ممت اخويا ربي يحفظك، عندك لا ما يخرج الا من طيب القلب. بعثتوا العالم ما بعثتلوش؟ نعم. la loupe نحي ثلاثة خشن هذوك ال moyenne وحدها. ذوك الرقاق كامل حطهم مع petit pajot هذاك اللي جبت لك ابويا، بس les meetings اللي خلاص. اي والله هكذاك ال moyenne وحدها والخشينه وحدها. يرحم والديك صاصو امين مرحبا، الله يبارك فيكم. السلام اخي فتح جمعون، يبارك فيك عادل مدريد، شكرا العزيز، احبك الله الذي احببتني فيه. شعور متبادل خويا ابراهيم، ما شاء الله عليك، يعطيك الصحة اخويا. يا خويا جوز نتعرفوا عليك ونتشرفوا بمعرفتك. السلام الياس دالي، اهلا خويا ناس السطيف رضوان، فيك بارك الله. عندي اسبوع كنت في عين ازال وجزت على سطيف بعد. البرد وقعد يعض قاعد يجري مور الواحد تم عندكم. واش حكاية الفواره البارح؟ قال لي طاح عليها السيد ريبها. صدم لهم الفواره ريبها. قال لك اللي يقلقوا واحد يروح الفواره يخرج زعفو تما. كل حال وفقه الله. عاد ال sole ما عنديش خويا، لا لا السومه تنخفض شوية الحمد لله. محمد ردمي دوك يجي ال bouton تعاود تنخفض السومه، شاء من شاء وابى من ابى والحق نافذ ولا بد. هاي la loupe moyenne هادي مش خشينه، كاينه رايه خشينه ورايه moyenne. voilà باجو المرصيد مفرون خشين الشبيب على حبه، la loupe قطيطات، calamar moyen، المرصيد toujours، dorade sauvage هذيا منها moyen. سومه تاع واش beau bijou تفضل. هاو le poulpe، poulpe 80,000 خاوتنا في الصخرة السوداء اليوم، 200 دينار ال poulpe. ساش طلع نهار عيط، خلينا نعيط له معليش. هيدا rouget عندي 160 عندي 250 اخي. الاخ فاتح ها ال calamar، calamar زوين، ها مع l'installation، هام الكواليس، هام les coulisses. غلطنا الفوار يا ماما oui نحاها. شوف يا rouget خويا فاتح من، شوف الزين، شوف اخويا العزيز، شوف راه مكسرك الحبة تاع اليوكشير. ها اللي يعرف canaille اليوكشير، ها شوف قد منها الحبة تفهم. المرلو كان خدت حبات خشان ثاني يا اخي حميده. ايه اعطي لك 4 5 حبات 3 6 8 ال quantité. la royale ربي يبارك بيبارك، قاعد على كيلو هكا وشوية دفا، ال signal مليح والايمان طالع، connexion شابه. سفيان احبك الله الله يحببتني فيه خويا، مرحبا بك خويا والله متشرف. كلام مثل هذا مسؤولية على الواحد والله. نسال الله تعالى ان كان دورة العكس. ان يكرمنا بستره. امين. كريم عمارة، شكرا. Voilà. Voilà. ها les pagres، des pièces شابين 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 ما شاء الله. Dorade sauvage، ال pagre، Saint Pierre. Voilà، ها الباديشه مازالت في ال moule اللي مات فيه، مازال ما طلقتش روحها بعد. ها الحية خويا، ها السلعة حبيبي. الله يسلمك سعيد يا بن تراب. خليها هكاك بعد كيما راهي، خليها هكذاك. هاي مازال ما تلقاش روحها الحوت اخويا. ربي بارك. زيد ال mérou jaune هذاك ببون خويا. شي تقول ببون تاع présentation خويا. Mérou jaune شبيب شبيب. قال له لك السؤال. إذا واحد فتح تيك توك يا خاوتنا ما يجاوبش n'importe qui. محمد امين، السعر تاع ماذا خويا؟ اسال عما انت مهتم به نجاوب خويا، ما كان حتى مشكل. زيد المستال هذاك، زيد مستال merlan خشين la lotte. اش عندك خشان؟ زوج حبات باك ثلاثة la lotte وثلاثة شفتهم أنا. السلام رضا بالبريك، الله يبارك فيك خويا. راهي تطلع السلعة بالعقل خويا، مبروك مبارك، مرحبا بك. راهي تطلع السلعة بالعقل وكيلحق كل شيء، سوا rouget تاع 160، سوا تاع 250، سوا كاين loup sauvage ما نساوهش. Loup sauvage قمة، quelques pièces، 7 8 pièces هكذاك. هذا merlan ما في خشين. هاي la lotte، شوف ربي يبارك الواجهة والصورة هنا راهي خيرات الله. La lotte الزينة ياه. جيبها جيبها جيبها، حطها في الطابله، جيب نكمل بين هذا. طلع ال rouget الاخر، خلي البلاصة اللي rouget تاع 160 هنا يا اخي. Rouget تاع 160 دير منا، دير ها دابا راسي خلاص، دير في الطابله من هنا. Voilà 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 voilà. ارى لي الباجة. عيط له شوف الا عنده commande عنده ولا لا، لا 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 البيع ما تبعث له. عيط له. طفي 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 هذه انا. حبات صغار قدام la lotte وشنو؟ حبات صغار قدام la lotte وشنو؟ ماشي صغار هادو، bon حبه صغيرة، حبه moyenne، حبه خشينه. هذا le mustel brun خويا موكا ايت، هذا المستال تاع الحجرة خويا، c'est un poisson bébé حالو حال le merlan حبيبي. مرحبا. المهم خاوتنا المسمكات في ثلاثة مفتوحين، الانواع حاضرين جماعة، مع l'installation مع الكواليس حوالي ربع ساعة ويفتح المحل. مرحبا بكم واهلا وسهلا في كل فرع شئتم. نشوفكم بخير، الله الموفق، الى الملتقى. نستأذن ونستسمح بالانصراف. كاين ما فرونخشين، مرحبا بك. كريفات بيضاء مازال كاين كريفات بيضاء الاخت فايزه. نعم، الى الملتقى خوتي العزاز. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.